ورجعنا لكم بفيديو جديد. بهذا الفيديو اليوم راح أعلمكم شلون تغيرون أصواتكم إلى الأجمل أو إلى المضحك أو إلى الغريب العجيب. شو اسمه البرنامج اللي راح نحتاجه بتغيير الصوت وهو كاب كات. شو اسمه ويلا خلينا ندخل. بس قبل ما نبلش لا تنسون الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا نبلش. طبعا راح نختار أي فيديو احنا مسويها. اوكي، نروح ندوس على المشروع جديد، نستخدم تولي وات. لحظة خلينا نسويه وارجع لكم. اوكي سويته. فطبعا راح نختار اي شيء من هنا، مثلا ندوس على هاي اوكي. بعدها راح تروحون للمقص، هذا التعديل. بعدها تدوسون على مؤثرات الصوت، مثلا تختارون اي صوت. هذا صوت روبوت ما ادري ليه. يمه، وهذا السويتي. ورجعنا لكم بفيديو جديد. اوكي هذا ورجعنا لكم بفيديو جديد. هذا عود ميكروفون. ورجعنا لكم بفيديو جديد. ورجعنا لكم بفيديو جديد. ورجعنا لكم بفيديو جديد. منفوخ. ورجعنا لكم بفيديو. عود هيجي بمكان بعيد. ورجعنا لكم بفيديو جديد. هذا الصوت اللي استعملته للفيديو. نلعب. انا حطيت هذا النص. اوكي. ورجعنا لكم بفيديو. ورجعنا لكم انا ما ادري. ميكرو. ورجعنا لكم بفيديو. هذا عادي يمكن. ورجعنا لكم بفيديو. قبل شوي استعملناه. ورجعنا لكم بفيديو. ورجعنا لكم بفيديو. يما صوت شاب ما ادري هل كبراته. بيج هاوس. ورجعنا لكم بفيديو جديد. هو صوت يشبه الميكروفون، بس اذا نصيح يعني راح ينقل الصوت اذا البيت كبير. ورجعنا لكم بفيديو جديد. مثلا انا راح اختار نلعب. ورجعنا لكم بفيديو جديد. ندوس على تصدير اذا ما تريدوا، اذا جسمه تريدون ينجح او لا. فاني راح انهار، وهذا راح يصير تم الحافظ بالمشروع، وراح اتابعه على الصوت. مثلا انت تسوي لقطة عن روبلوكس او ماب، هيجي وهيجي تقدر تخلي نصوص بالهذا على مود اذا صوتك ناصي. وبس وصلنا لنهاية الشرح. ان شاء الله عجبكم واستفادتوا منه، والسلام عليكم.